معظم الناس بتدخل على الفيديو انترفيو بدون أي استعداد، تقعد وتفتح الكاميرا وتبدأ على طول، على الرغم إن في أخطاء لو العميل شافها ممكن تأثر على قبولك حتى لو أنت مميز تكنيكلي. عشان كده في الفيديو ده هنتكلم عن كل الاستعدادات فيما قبل الانترفيو، وإزاي تحضر نفسك كويس، وإزاي كمان تظبط المكان من حواليك بشكل لائق. أولاً اللبس. مش معنى إني بعمل انترفيو من البيت إني أهمل مظهري أو أبقى لابس تيشيرت مثلاً، إنما مظهري مهم جداً إن هو يكون بروفيشنال، زي ما أنا بستعد بشكل كويس لانترفيو رايح أعمله في شركة. لما تلبس للانترفيو يبقى ده متضمن الجزمة والبنطلون، لأنك ما تعرفش جايز الكاميرا تقع مثلاً أو إن أنت تحتاج إنك تقف، بجانب إنك طبعاً ما تكونش مشوش في تفكيرك بأفكار عن إنك متأنق في نص لبسك بس. ثانياً المكان من حواليا. الخلفية اللي ورايا مهمة جداً. بعض الناس بتتصور إن الخلفية الأفضل ليا وأنا قاعد وورايا مكتبة كدليل على علم وثقافة، بس في الحقيقة الخلفية دي مشتتة جداً، والأفضل إن أنا أكون نقطة التركيز في الشاشة. ولذلك اختيار خلفية لون واحد فقط، ممكن تكون حيطة، بورد أو ستارة لون واحد برضو، والألوان الأكثر دلالة على الحرفية هم الأزرق أو الرمادي. اتأكد إن المكان اللي بتصور فيه باين إن هو نظيف ومرتب في الكاميرا. يفضل تكون ترابيزة فاضية وعليها جهاز الكمبيوتر وبس. ثالثاً التست الأربع حاجات: البرنامج، الصوت والمايك، الإضاءة والجهاز. أول تست أعمله إني عارف أتعامل مع البرنامج اللي هتكلم من عليه، سواء كان على سكايب، سبارك هاير أو أي ويب كونفرنسينج سوفت وير. تاني تست أسجل حتة بتكلم فيها عشان أتأكد إن الصوت أنا سامعه كويس وإن المايك شغال وصوته واضح ومفيش صوت طالع جنبي من تلفزيون أو جهاز تاني طبعا عشان ما يشتتش الانتباه. تالت تست موضوع تظبيط الإضاءة بتاعة المكان، وشكلك يطلع حلو في الكاميرا دي مش فانتازيا، إنما يهمني ملامحي تكون واضحة ويكون شكلي زي الحقيقة، ما بقاش طالع بسبب سوء الإضاءة شكلي أكبر ب10 سنين ومرعب. لو بصينا على الصورة دي شكلي طالع مضلم عشان معتمد على إضاءة اللمبة الفلوريسنت اللي فوقي بس، وهي عاملة ظلال على وشي مش مبينة ملامحي خالص. ممكن أضيف زي لمبة قصادي أو أقعد في اتجاه لمبة قدامي وما تكونش فوقي أو تحتي عشان ما تعملش ظلال، وإنما تكون في مستوى وشي وما تبقاش إضاءة شديدة أوي. وجرب تاخد صورة لنفسك أو تسجل فيديو من كاميرا اللابتوب وتشوف صورتك مقبولة ولا لأ، ولو تمام ما تحركش اللابتوب من المكان اللي اتظبطت فيه الإضاءة عليك لحد ميعاد الانترفيو. رابع تيست، اتأكد إن الجهاز واصل كويس من كابل الإنترنت، واعمل باك اب إنترنت في حالة إن هو قطع، ممكن يكونكت بالواي فاي هوت سبوت مثلا بتاع تليفونك. بطارية الجهاز تكون مشحونة لو هتعتمد عليها. قفلت كل البرامج التانية على الكمبيوتر وخصوصا اللي بيصدر منها صوت، لأن لو طلع صوت فيسبوك نوتيفيكيشن أثناء الانترفيو ده يعتبر شيء unprofessional. وجهز جهاز تاني عليه نفس الابليكيشن اللي بتتكلم من عليه، عشان في حال حدوث طوارئ وعلق الجهاز منك لازم تلاقي البديل اللي تتكلم منه. كده احنا انتهينا من التحضير قبل الانترفيو: اللبس، المكان من حواليا، التستنج للصوت والإضاءة، البرنامج واللابتوب. نكمل لخطواتنا أثناء الانترفيو الفيديو اللي جاي.